يا الدراري، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان، كلشي هو داك، كلشي بخير. الا كنتو بخير داكشي اللي قلت لكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم جينا على حساب هذا الحل تاع هذا المشكل هذا اللي كتبقى تطلع عندكم في ال IP كتطلع 10.228 ولا 10.226. هذا المشكل هذا الحل ديالو هو انه كتمشي كاع تدير connect بحال هكايا، يعني كاع واخا كاع تدير connect بحال هكايا راه كدير connect كتبقى تتسنى حتى تعيا راه ما كيتكونيكطاش. يعني باش نكونوا واضحين، تبقى كتسنى بحال هكا راه ما كيتكونيكطاش. اشنو الحل ديالها؟ كتمشي كتمحي هذا هو، كتورك على داك السطل تاع الزبل، كتمحي هذاك الشيء اللي كان مكتوب هنايا، كتحل تحيدو، كتمشي كتدخل لبلاصه connexion، كتحول ل 3G، كتكون 4G كتحولها انت ل 3G. بلاصة ال connexion ملي كتحول انت ال connexion كتحولها ل 3G ولا ل 4G ملي كتحولها انت، يعني على حساب تليفونك. كندخل بحال هكا لشبكة الهاتف، تنورك على la carte تاع الاتصالات. يعني هاد الطريقة تتكون في اتصالات المغرب، هاد المشكل هذا تيكون في اتصالات المغرب. كنحولها ل 3G، كنرجع كنبقى كنتسنى حتى تطلع ليا الاو بحال هكا عادي. المهم ملي كتطلع ليا 10.201 كنعاود تاني تنطلع الطيارة ونحيد الطيارة صافي، تندير mode avion نحيد ال mode avion صافي عادي، كنتسناها تطلع ليا connexion عاوتاني. كطلع ليا 10.106، يعني خدام صافي راه مزيان. كتردها بحال هكا، كتمشي كتردها ل 4G. الا كاع طفات ال connexion عادي وشعلات راه ما كاين مشكل. الا طلعت لك عاوتاني ديك 226 كتطلعي الطيارة وكتحيدها. كتولي 10.127. الا طلعت لكم 226 224 كتعاوتاني كتطلعي الطيارة وتعاوتاني تحيدها صافي كيخدم عادي صافي. كتمشي كتحذف هذاك، كتمحي، كتورك على داك السطل تاع الزبل، كدير connect صافي كيتكونيكتا عادي. ها هو disconnect، ها هو تكونيكتا معنا عادي. كتمشي كتدخل اليوتيوب صافي خدام مزيان هو هذاك. المهم الا وصلتي حتى لهنا وفادك هادشي هذا، ما تنساش واحد ال like ومتابعة ولا مشاركة كيما كانت.